عليكم حباباتي بناتي خواتي، مرحبا بكم في قناة مطبخ مامي. اليوم جيتكم بعشويه تاع قهيوه، حاجة قليله وماشي مكلفة. السيجار، هذا السيجار تاع زمان، هاد la recette تاع ميمتي ربي يخليها لي ويحفظها لي ويطول في عمرها ويخلي لكم كاع ميماتكم ان شاء الله. بسم الله، نبدو على بركة الله. السيجار يطلب زوج حبات بيض. انا عطيتك مقادير صغيرة، ولا عجبك وسيتي ديري doubler la quantité. زوج بيضات، كاس حجم صغير تاع سكر، وكاس زيت، la vanille، قشور الليمون، ديري فيه الليمون، وكي يكون التشينه الطامسه، قشور تاع التشينه الطامسه ثاني يجي شباب، و sachet تاع la levure و la farine باش نلموه. هذا مكان، نبدو على بركة الله. بسم الله. زوج بيضات، قشور ليمون، la vanille، السكر حاجة قليله، وانتي درتي قهيوه شابه لوليداتك. نوجدوا la levure. بسم الله، ضربيهم هادو مليح، ما يطلب لا batteur لا ال fouet ولا بيدك. ها هو هنا كي ضربيه مليح، زيدي عليه الزيت. شوية بشوية انت كملتي، ضربيه مليح ثاني تحسي السكر تاعك بدا يذوب. ها نرمو الفرينة، نفرغو ال sachet تاع la levure. هنا الاخت مشاهده، ديري يدك وبدي تلمي بالفرينه. بسم الله. دخلي مليح فرينه مع la levure هكا، ومن بعد تزيدي تلمي بالفرينه غير بشوية بشوية حتى تلمي العجينة. صدقيني غير هاد الزوج بيضات يقطعوا لك كمية ما شاء الله، تتقهوي بها اليوم وغدوه في وليداتك. انا فيا طبيعة نبغي نقي الصحن تاع الكاطو العجينة باش ما هي voilà، وتخليها كيما هكا، ها ما تنشفيش بزاف، تخليه يتلصق. شوفي يدي الناشفه باش تشوفي l'astuce، تخليه هكا يتلصق في يديك، خاطرش غادي كي نقلوه باش ينتفخ في المقله. نجمع العجين، ديرة papier film، خليه ي reposer شوية واحد 10 دقائق ونبدو نقلو فيه ان شاء الله. بعد ما لميت العجينة ديري شوية زيت هكا في يدك اختي وبنتي، ولمي عجينتك هاي وينه، ها خليها ترتاح مده 10 دقائق. بعد ما خليناها reposer 10 minutes، ها هي وينه العجينة. نحمو الزيت على نار هافيه قليله، ها هي وينه مهيله. نبدو بسم الله على بركة الله. ديري غير شوية زيت هكا في يديك، نخدميهم des cigares. ها حبه تاع 25 غرام، ها حبه تاع boule تاع 25 غرام منا ورقي منا باش يجيك le cigare شباب. صدقيني كي تجربي هذه الوصفة وديريه، صدقيني تاكلي وتدعي لي وتدعي لميمتي ويذوب في الفم. ماذا بيك المقله ما تعمريهاش بزاف خاطرش غادي يبقى ينحل، يولي يطلع فوق الزيت. ها دوك ها شوفي كي نحطه ينحط لتحت، دوك وحده يطلع. شوفي الاخت، شوف تبقى غير تقلبي وهو ينحل. ها شوف كي يبدا يطلع وحده، شوف كي راها طالعه، تعاود الاخرى، ها دوك تطلع الاخرى. ها هي وينه، شوفي كي يبقى ينحل في المقله. تبقي تقلبي فيه غير بالعقل. واش هو اللي يقلك تصبري له للقلي تاعه، يشدك شوية بصح نتيجة شابه وبنينه. واحد الاخت طلبتني قالت لي ديري لنا حلويات اقتصادية وبنينه. راني ندير لكم حلويات على حسب مقدوركم ومقدوري، ونكون كاع الوصفات تاوعي ديروهم ويعجبوكم، ودعونا بدعوة الخير وينجحوا لكم ان شاء الله. تبعوا غير بالتدقيق كيما نعطيكم الوصفات، ديروهم كيما راني نبينهم لكم. تجري وماشي غير في الاولى تقولي ما صدقتليش، عاودي نهار الزاوج ونهار الثالث وحويه صدقت لك. كيما هكا السيجار هفي له النار. شوفي النار في الاخت كي راني غادي نوريك النار كي راني هفتها. شوف نار قليله باش ينقلها لك غاية. شوفي كي بدا ينحل ما شاء الله. هو الوصفة كي تنجح لك في القلي، كي تشوفي هي ينحل لك كيف نهاك راه ناجح. عاودي قلبية على البلاصة اللي هكا باش يزيد يطيب. وكي ما تنجحيش في كاش وصفه في الاول ما تستسلميش، عاوديها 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 وانتي نجحتي خاطره زوج، ما تتكرهيش، عاودي وديري وانتي نجحتي. انا راني على كبري وراني نعاود الوصفات وما يصدقوليش، ونعاود نديرهم وينجحوا لي وما نكرهش، ما نكرهش ونفرح كي ما تنجحليش تعاود تنجح لي الوصفة، نفرح كي تخرج لي وتصدق لي. شوفي الاخت، شوفي ما شاء الله، شوفي كي راه يطيب. بريري داتاي نعناع ولا قهوة بالحليب مع وليداتك، حتى ضيافك وما يحشمكش. بعد كي يطيب ها شوفي الاخت، ها قلعيه قطرية. بعد نكمل سيداتي وبنتي ونوريه لكم في طبق التقديم ان شاء الله. بعد ما طاب قليناه، ها هو وينه سيداتي واختي، ها هو وينه طاب شباب محمر. دير له sucre glace هكا في الصفايه. سيداتي بنتي واختي، بعد ما كملناه سمسناه نفناه في ال sucre glace، ها هو وينه وجدناه. شهية طيبة ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله تجربيه ويصدق لك ان شاء الله، وتاكليه بالصحة والراحة وبصحتكم. والى اللقاء في حصة في recette جديدة ان شاء الله.